مساء الخير عليكم البنات، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. انا راني لاباس والحمد لله. جيتكم بالهنا ان شاء الله والربح. كيف راكم مع التحضيرات الايامات الاخرى تاع رمضان؟ كيف راكم مع اجواء العيد؟ انا مازلت ما بديتش، هذه اول حلوة راح نخدمها معكم اليوم. كيما نقولوا حنايا ان شاء الله ربي يتقبل منا الصيام والقيام، وان شاء الله كيما نقولوا حنايا يرجع لنا العام الجاي ان شاء الله لا فاقدين ولا مفقودين، امين يا رب العالمين. اليوم البنات راح نبدا معكم الحلوة الاولى اللي راح نبداها اليوم هي حلوة قرن الغزال. وكاين يقولوا النقاش، كاين كل واحد كيفاش يقول له. انا راح نبدا معكم اليوم حلوة تاع قرن الغزال. الحلوة تاع قرن الغزال تاعي انا اليوم واش فيها؟ فيها 3 كيلات تاع فرينه، 3 كيلات فرينه. عندي كيله، شوفوا اللي يحب يديرها سمن كامل يديرها، واللي يحب يديرها زبدة كامل يديرها. انا درت كيله، درت نص سمن ونص زبدة يكونوا بدرجة حرارة الغرفة، نص سمن ونص زبدة يكونوا بدرجة حرارة الغرفة. عندنا نص كيله تاع sucre glace، عندنا la vanille، عندنا قرصة ملح، وعندنا صفار بيضة، وعندنا 2 ملاعق كبار من اللحظة، بين 2 ملاعق الى 3 ملاعق، انت حره. فهمتوني البنات؟ 3 كيلات فرينه، كيله نص سمن نص زبدة، نص كيله سكر، la vanille، قرصة ملح، صفار بيضة، وزوج ملاعق كبار نتاع اللحظة، بين 2 ملاعق الى 3 ملاعق. اذا نبداو الوصفة تاع اليوم. هي البنات ديما نوصيكم غربلوا les ingrédients تاعكم هذو مليح. درت الكيله الاولى، الثانية والثالثة. فهمتوني البنات؟ ديما غربلوا النواشف تاعكم هذو. شوفوا انها surtout الفرينة والسكر glace هادو لازم تغربلوهم البنات. واش نزيد معاه؟ نزيد معاهم النواشف، نزيد نص كيله تاع السكر glace نتاعي نغربلوها مليح، نزيد معاها شوية تاع la vanille، اذا نخلطوا النواشف هادو مع بعض هكذا، نزيد لهم قرصة ملح، نخلط. قلت لكم 2 ملاعق كبار تاع لحظة، نديرو صفار البيضة نتاعنا، واش نروح ندير؟ نروح نفرغ الخليط نتاعي اللي بين السمن والزبده. قلت لكم البنات السمن والزبده يكونوا بدرجة حرارة الغرفة. دوكا انا نبسسهم مليح، ندخلهم هكذا بين صباعي، نبسس مليح العجينة نتاعي. اذا هنا البنات شوفوا هنا البنات بعد ما دخلت الليدام في الفرينة تاعي، شوفوا كيف راه مزربه. كايله فيها نص مزهر ونص ما تكبوهاش البنات ضربه واحدة، نحطوها بشوية ونشوفوا كيما راكم تشوفوا هكذا. نرش العجينة تاعي البنات، ما تعجنوش، لموا برك. نزيد بالك شوية، شوفوا لي البنات العجينة نتاعي. شوفوا البنات كي ديروها هكذا باش تعرفوها بلي c'est bon العجينة نتاعكم، ديروها هكذا تشوفوا العجينة نتاعكم ماهيش مشقة. اخي راكم تشوفوا البنات، ديروا حربوش هكذا، تشوفوا العجينة نتاعكم ماهيش مشقة، عرفوا بلي خلاص ما تزيدولهاش الماء والمزهر. فهمتوني البنات؟ اذا انا هنا والبنات واش نروح ندير؟ نروح نلمها، نديرها في papier film ونخبيها في الفريجيدير ليلة كاملة. البنات نتيا حره، تحبي تخليها ليلة كاملة، هي من الاحسن ليلة كاملة. كيما انا دوكا راح نديرها ليلة كاملة. تحبي تخليها ساعتين 3 سوايع، المهم من ساعتين وروح خليها في الفريجيدير ترتاح لك مليح. انا هنا البنات بعد ما خليت العجينة تاعي ليلة كاملة ارتاحت مليح. شوفوا لي البنات كيفاش راهي. ها دوكا انا واش نروح ندير البنات؟ نروح نديرها كرابع صغار ونغطيهم بال sachet ويرتاحوا، ونخدم الغرس نتاعي. نديرهم كرابع هكذا. اللي تحب دير بالميزان، دير بالميزان بين 30 35 غرام، نتيا وحره. انا ندير عيني ميزاني، نديرهم هكذا كرابع هكذا صغار كيما راكم تشوفوا. هكذا. نكمل الكمية هذه ونغطيها ب sachet، خليها ترتاح ونرجع لكم نوريكم كيفاش نديروا الغرس نتاعنا. انا لهنا البنات شوفوا ليها كملت كربعت العجينة نتاعي كامل، ونروحوا نخدموا الغرس نتاعنا. الغرس نتاعنا البنات، انا الغرس انا عندي هذا تاع البطانة مخدوم في الدار. شغل من الاحسن نخدمو تاع الدار، parce que تاع الدار يجي شغل نحي له الشابوات هذاك، العظم هذاك، خاطر تاع برا شغل يبيعوه بالعظم نتاعو. واش نروح ندير انايا دوكا؟ هذا الغرس نتاعي كيفاش déjà وطري بلا والو وطري. واش نروح ندير له؟ نديرو له غير الماء هكذا، نعجنو غير بالماء. واللي تحب ريحه المزهر دير المزهر، انت حره. انا ندير غير بالماء. واش نزيد لها؟ نزيد لها مغرفه صغيرة تاع الدهان. ما درتش بزاف، ها شوية تاع الدهان باش يخليه لنا طري. ها دخلوا الدهان تاعكم مليح البنات. اللي عندها الجلجلان المحمص دير الجلجلان المحمص، انا نموت على الجلجلان المحمص، للاسف ماهوش متوفر عندي اليوم. لقيت عندي شوية كاوكاو محمص في الفريجيدير، قلت ندير معكم شوية كاوكاو، وهي من الخير وخيره، ولا غير الجلجلان المحمص يعطي لها واحد البنه تهبل. اذا انا هنا نروح ندير شوية كاوكاو. هذا اللي تحب ما ديرش البنات، ماشي شرط لازم ديروا واش راني نقول لكم انا، non، اللي تحب ما ديرش، انتي حره في الاختيار تاعك. شوفوا لي انا دوكا كيفاه راه، ها راكم تشوفوا فيه كيفاه طري. انا دوكا نروح نكربعو كيما la pâte نتاعي. وشني الكرابع يكونوا قل، لا درتي la pâte نتاعك 35 غرام ديري الغرس تاعك 30 غرام وهي ماشية. المهم نقصي عليه الغرس، نقصيه على العجينة نتاعك. نكربعهم ونحطهم ونرجع لكم. انا هنا البنات بعد ما كنت كملت كربيت على الغرس نتاعي والعجينه نتاعي، دوكا نبداو نخدموا النقاش تاعنا. نجيبوا la pâte تاعي، عفوا هكذا، انا ما رايحاش نكبرهم بزاف، normal نديرهم حبات مقدرين، ونقدر نديري واش شغل انتي واش تحبي. ندير شوية زيت برك هكذا في يدي، parce que الغرس تاعي راهو طري بزاف بزاف باش نقدر نتحكم فيه. ندير شوية هكذا زيت، نديرو حربوش هكذا ونحطوه على la pâte نتاعي. انا جاني بزاف، نحيت شوية هكذا ونشكل هكذا برك. البنات هنايا في هذه المرحلة الاولى حاولوا تلصقوا العجينة مع الغرس باش ما يقعد لكمش فيها الهواء، فهمتوني البنات؟ كل ما تلوثوا هكذا حاولوا تلصقوا العجينة مع العجينة الاخرى باش ما يدخلناش فيها الهواء هكذا. اذا واش نروح ندير؟ شوف هذه الحاشية ندير لها هكذا، سكروها مليح هكذا، نزيدو نروحو منها، نزيدو نسكروها هكذا ومنها نسكروها هكذا، ونجو لهنا نشكلو القرونه نتناولنا هكذا. انا نحطو هكذا، شوف نحطهم شوية هكذا، نكمل العجينة نتاعي كامل باش نرجع ليهم نخليهم يرتاحوا مليح. نقول لكم علاش البنات، كي نخليهم يرتاحوا مليح النقاش نتاعنا كي ننقشوه ما يطيحناش، كي ندخلوه في ال four يقعد شاد لنا la forme، فهمتوا البنات؟ يقعد شاد لنا la forme. اذا معاكم حبه دير شوية زيت في يدي، نحو الزيادة. كما قلت لكم لصقوا العجينة نتاعكم مع الغرس هكذا، كل ما تلاهوتوا حاولوا تضغطوا هكذا، نسكروا هكذا، سكروها مليح البنات. نزيد نجي لهنا ندخل هكذا ونسكر، نزيد نجي لهنا ونسكر. نحطها هنايا. اذا انا البنات نروح نكمل الكمية نتاعي كامل ونعاود نولي لكم. انا هنا البنات بعد ما كنت خدمت. خدمتهم كامل هكذا. واش نروح ندير؟ نغطيهم sachet، نغطيهم مليح باش ما تنشمناش la pâte من فوق، ونروح ندخلهم في الفريجيدن واحد الساعة هكذاك يشدوا روحهم مليح، ونجي ننقشهم. باش كي ننقشهم البنات، كي نحطهم في ال four ما يطيحليش النقش نتاعهم. انا هنا البنات بعد ما خليتهم بردوا مليح في الفريجيدان، وقيلا فات ساعتين ولا هما في الفريجيدان، واش نروح ندير؟ نجي نفاصونيهم معاكم هكذا. شوفوا، ديروا القرونه هكذا، حاولوا هنا تخشنوها وهنايا ترقوها في الحواف، ترقوها كيما راني ندير انا هكذا هكذا. حاولوا، وهذه الفتحة اللي كنا سكرناها حاولوا ديروها هي من تحت كيما راكم تشوفوا، شغل ديروها هلال بصح مش داير بزاف، هلال مش داير بزاف. البنات اللي عندها coupe-pâte كيما هذه خيره، تحط تهز الحبة نتاعها فوق هكذا وتنقش، واللي ما عندهاش تحب دير في الطبسي دير في الطبسي كيما تحب. اذا انا واش نروح ندير؟ البنات هنا النقش كيما تحبوا، اختياري، كل واحد كيف يحب ينقش. انا نوريكم برك كيفاش راح ننقش. اذا ندير هكذا، نغرس النقاش نتاعي ونهز هكذا، نغرسو نقرص ونهز، نغرسو هكذا، نقرص ونهز. البنات كي تعود العجينة هكذا باردة تساعدكم بزاف في الخدمة، كيما راهي في يدينا دوكا راهي باردة هكذا. نجيب البلاطو نتاعي نحطها في البلاطو نتاعي ونعاود نسقم لها التشكيل نتاعها هكذا. اذا انا نروح نكمل الكمية نتاعي كامل ونروح نحطها في ال four الطيب. déjà ال four انا حطيته يسخن لي. نرجع لكم بعد الطياب ان شاء الله. اذا انا هنا البنات شوفوا لي كيفاش طيبتهم. طيبتهم شوية doré، اللي يحب يطيبهم شوية بيوضه طيب شوية، اللي يحب اكثر في ال doré يدير اكثر. واش نروح ندير؟ نروح ندير فوقهم شوية sucre glace، اللي يحب ما يديرش ما يديرش هكذا. شوفوا لي البنات كيفاش راهم، شوفوا لي الغرس، شوفوا لي الغرس. راكم تشوفوا البنات قدام عينيكم كيفاش جا. جربوها يا البنات وما كنتش رايحين تندموا. اذا هنا انا واش راه نقول لكم؟ نقول لكم الفيديو تاعي خلاص، الوصفة الاولى نتاعي خلاصت. ونوصيكم برك البنات، وجدوا الكاوكاو نتاعكم، وجدوا لي كيسات تاع المشوك، وجدوا العسل والبيض. والوصفه الجاية راح تكون ان شاء الله مشوك تقليدي. شوفوا الوصفة هذه عندي اكثر من 20 سنة وهي عندي مخبيه. جربوها معايا البنات، الوصفة الجاية جربوها معايا وما كنتش رايحين تندموا، رايحين تولي لكم ادمان باذن الله. البنات برك نقول لكم باللي في الفيديو كان شوية الخبيط والقربيع. بنتي كانت معايا كانت تخبط، سمحوا لي ما ديرونجاوش، ادعوا لها ان شاء الله ربي تبرالي. وهنا نقول لكم تبقاو على خير وصحة فطوركم البنات، ونتلاقاو في وصفه المشوك ان شاء الله. سلام البنات.